بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. إذا غبنا عليكم شي شوية مؤخرا. هذه شقة جديدة أول مرة غادي نحطوها، شقة غزالة تبارك الله، المساحة ديالها تبارك الله كبيرة، المساحة 72 في الوراق، 76 في الحقيقة. شقة غزالة جات في موقع ممتاز. إذا قبل ما نشوفوا الشقة كالعادة ديروا لنا j'aime، خلونا تعليق، ما غتخسر والو. دير pause دابا نيت، وقف الفيديو، هبط دير لنا تعليق ولا خلي لنا شي قليب لتحت وخلي لنا واحد like، وغادي تكون هكا كافئتينا. ومرحبا بالجميع. بالنسبة للناس اللي عندهم بارتمات باغيين يبيعهم، ما عليهم الا يتواصلوا معنا في الرقم ديال الواتساب اللي شفتوه في اول فيديو ولا غتشوفوه في اخر الفيديو. اذا لما خلينا لكمش في اول فيديو راه غتلقاوه في اخر الفيديو. كنتعامل فقط بالواتساب. اذا غادي نخليكم مع مول البرطمه. درنا واحد الشرح جميل، شرح يعني فيه كل شيء. السلام عليكم. غنخليكم معاه. عندنا هاد الشقة ديال البيع وغادي نعاودو نتلاقاو. بالنسبة ندير لكم واحد la présentation للشقه على باش نطرقوا العنوان. الشقة كتجينا بحال ما هكا، ملي كندخلو كنلقاو séjour اللي مخدوم على الشكل البلدي، بلدي عصري بالزليج. هو هذا le cadre ديال ال séjour. هنا كنلقاو الصالون، يعني بحال مخدومة ديال صالون في صالون. هنا كنلقاو الصالون، هذا هو le cadre ديالو.